خوتي صباح الخير عليكم. بدي لكم الفيديو هذه دابا باش نشكر الناس اللي البارح وقفوا مع العائله تاعي. بزاف ناس عيطوا وراحوا، رضا سيتي ساس، عادل الملاح راحوا سور بلاص، ودوتر جورناليست ودوتر كوليغ وجزائريين، يعني من كاع الطبقات الاجتماعيه عيطوا لي، حتى عاون الشرطه تاع البارح عيطوا لي. دونك العائله تاعي راحوا مول لافير تاع البارح اللي وريتها لكم تاع كيفاش حرقوا لي طونوبيل تاع العائله، وماما المرا وين كانت تخدم باش تحجب الدراري. راحت لشغل لا بوليس سانتيفيك، هدرت معاهم، قال لك لي زون برومي دو فير اون انكيت، وان شاء الله يحسبوا هادو الصالوبار، هادو لي لاش، هادو الجبناء كي سو سون اتاكي ا اون فام افيك دي زونفون. خاوتي انا ما حبش نهضر بزاف على روحي، اونكور اون فوا لا فيديو هادي ما حبيتش نهضر على روحي، بصح لا فيديو هادي عاد نشوف لي زيماج تاع الصباح. هاي ليك السياره الطوموبيل اللي كانت راح تجيب فيها العائله تاعي باش يدخلوا ولا باش ولادي يروحوا بوك المسجد. شوفوا الكوتي باساجي كيفاش ولا. هذا لو كان زعما يما انقلعت بالطوموبيل وطردقت ولا هي محاولة اغتيال. غادي شوفوا بعينيكم، شوفوا بعينيكم مرا وزوج دراري واش حبوا يديروا لهم، باسكو باباهم جورناليست وعنده دواسه. انا درت هذه لا فيديو باش ندير ان ميساج كلير. جو في ايسي بارلي كالمومون وندير ان ميساج كلير ا توت لي زوتوريتي الجيريان. سمعوني مليح، يا اللي ماشي رجال، اللي ما عندكمش الكوراج، يا اللي عبد الصمار ما حملتوهاش باسكو حشاها لكم. انا عبد الصمار عبد الباسط حشيتها لكم، قدرت هربت لكم من الحبس اللي كنتو حديروه لي تاع تبسه، وهربت لكم من الحبس الكبير اللي درتوه لي في الجزائر باش ما نزيدش نخرج، وخرجت لفرنسا ولا نخدم الحصص تاعي ولا نخدم الموقع الاخباري تاعي. علاش راكم خايفين مني يا جزائريين؟ لازم تعرفوا علاش الناس هادو دناو العائله تاعي. هادو الناس دناو العائله تاعي باسكو عندي لي دوسي سويفون. عندي الدوسي تاع لا بروموسيون ايموبيليير تاع لي زيماراتي تاع الاماراتيين اللي بناها في وسط سيدي فرج بطريقه غير قانونيه في وسط في دون اون زون توريستيك. بناو قوجا بروموسيون ايموبيليير او موان 5 جينيرو ماجور داو فيها دي زابارتمون بليزيور ابارتمون، او موان 5 جينيرو ماجور، وعندي الاسامي وعندي حتى لي زيتاج وعندي حتى لي فوتو تاع هادو لا بروموسيون. هذا الدوسي اكسبلوزيف ام خايفين منه، لان لا بروموسيون ايموبيليير هذيك يعيطوا له واحد الاسم اسمه حاج شيبان، وهذا حاج شيبان حاشاكم شيكور كبير في بلادنا، اماراتي شيكور كبير. عطاو لاست تايم هو اللي دار بها. لاست تايم شركه اماراتيه شرات باطل وداروا بريفاتيزاسيون ديغيزي تاع شركه تاع الدخان بالخصوص تاع لا سانتيه، وبدلوا لها اسم والدوسي وعندي وكتبت عليه اون بارتي في ارجيلي بارت وعندي لا بلوس غوز بارتي. على بالي بلي في الشيراتون لا سويت تاعو تاع الجي الحاج شيبان الاماراتي شكون اللي كانوا يروحوا ليه لي ميليتير، شكون اللي كانوا يروحوا ليه في سيرفيس سيكوريتي، شكون اللي كانوا يروحوا ليه في لي والي، شكون اللي كانوا يروح ليه لي زون دافير يقزبوا له ويهبطوهم في السروال. Je suis désolé de parler de cette manière parce que maintenant ça touche à ma famille, il touche à des enfants innocents اللي ما عندهمش علاقات مع الفساد، ما عندهم علاقه. يا جماعه راهم خايفين من عبد الصمار، ماشي عبد ما كان شخص من الدواسه اللي راهم عندي، من الدوسي كو جي اون ما بوسيسيون، باسكو على بالهم بلي لو ريجيم اون الجيري سي با دي بيرسون، سي دابور لا كوربسيون. النظام في الجزائر ليس اشخاص، هو الفساد. وعلى بالهم لو كان المعلومات يخرجوا على الفساد اللي كاين في البلاد ils seront dans une grosse panique. لو كان يخرجوا كاع لي زانفورماسيون على لا كوربسيون جينيراليزي كي توش tous les responsables du pays, ils seront en panique. مش حابين يهضروها. عندي دوسي على الباي حق البروكيور جينيرال تاع الجي تاع التريبيونال تاع عبان رمضان. نروح نحكي نروح نحكي في الجيري بارك وفي امل تي في، نحكي لكم كيفاش السيد عيط لي في البيرو تاعو وجوز لي الوزير طيب لوح وقال لي اعطيني المعلومات والملفات اللي عندك على سعيد بوتفليقه، على احمد يحيى، على طيب بن عيس، ونمشي معاك وانا اللي نحميك باش انا ندخلهم وندي انا الحكم ونتقاسموا الحكم انا وياك ونتقاسم الحكم مع جماعتي وتديري بخيفيلاج. هذا الباي بروكيور جينيرال تاع عبان رمضان مازالوا اون بوست، وعندي كاع لو تيمونياج تاعي راح نحكي على لافير هذه. زيدوا جي توت لي زانفورماسيون سور لو ترافاي ولي كونطرا اللي كان يديرهم الجنرال مقداد، اللي هو اللي جاب كمال بوشي، هو اللي دخل كمال بوشي وزاره الدفاع، وهذا جنرال مقداد ما حوسوا حتى واحد ما حوس عليه. عندي الدوسي تاع الجنرال دحماني تو لي كونطرا اللي كانوا يديروا في لي زوفر سوسيال تاع وزاره الدفاع الوطني، وعلى بالي كيفاش ولادو كانوا يخدموا مع دي زون دافير ويدوا لي كونطرا بالمال الشعب والمال العمومي اي لارجون بوبليك.
هادو لي كونط راهم عندي ميم لي فيرمون اللي كان يديرهم كمال بوشي في دبي بعض من لي باترون دو بريس تاع لي جروب هنا المعروفين. Il y a plusieurs personnalités politiques et nationales. J'ai tous les dossiers. J'ai énormément de dossiers. على بالي même certains généraux majors كيفاش عندهم des contrats. كيفاش كانوا des contrats وعندهم des comptes bancaires في دبي وفي أبو ظبي. Ce sont هامليك لي دوسيي راهم خايفينهم. tous les hommes d'affaires algériens. علي حداد على بالي مع من كان يدور في الفيلا تاعو تاع الشمال ماكلي شكون كان يجي ليه في البيرو تاعو تاع لو تيراج بيرا ديريكسيون جينيرال في دار البيضاء شكون كان يجي ليه شكون كان يتريتي معاه. على بالي كيفاش بوشوارب جاب لي زافونتاج فيسكو وبارا فيسكو ا بوكو دوم دافير الجيريان كي سون دي بوري ما عندهم حتى مستوى باش يكونوا ما عندهمش ميم با مستوى تاع نافيان. عندي كاع الدواسه. جي تو لي دوسيي سور تو الموند. راني بوكو يفون فار وجاو ليا وتريتاو معايا وبعثوا لي دي زيميسار ونحكيها لكم. طيب بلوح كي طاح كي بديت نهضر عليه بعث لي دي زيميسار قال لي ماشي انا اللي دخلتك الحبس. قال لي اللي دخلك الحبس هو سعيد بوتفليقه وما تعطينيش انا ما درت لك والو. جنرال بالقصير غالب بالقصير تاع لا جوندارموري ناسيونال اللي كان يبيع البرميات ب 400,000 في تيبازا. عندي كاع الدوسيي تاعو من اللي بدا حتى اللي خلاص. بعث لي هو ثاني دي زيميسار اي جي ريفوزي دو تريتي. جي ريفوزي دو تريتي باسكو الشعب الجزائري خرج برا يونا مار اون فو لو شونجمون دو ريجيم. اور تغيير النظام هو خلاص الفساد يحبس. وما حبوا يسكتوني قالوا لي عاود دخل للجزائر قالوا لي تعاود تدخل بار لا كروند بورت ونديروا لك لاشين دو تيليفزيون تاعك في الجي ونعطوا لك الامتيازات وتكون خير من انيس رحماني وعلي فضيل. انا هذه ما نقبلهاش. انا ما ندخلش وما نكومبوزيش مع الفساد. واذا نتوما دناو العائله تاعي ودنيتو ولادي باسكو ما قدرتوليش باسكو انايا عارف كيفاش نحشيها لكم وعارف كيفاش نجيبكم ونهبلكم. عبدو الصماد وكيسكلكم في راسكم راكم سامعين. والله العظيم لحد الان خاطري خواتاتي je n'ai pas trahi mon pays. Je n'ai jamais voulu porter le linge sale de mon pays sur les plateaux. كي خرجت لفرنسا كي جيت لفرنسا رحت تشتوني حتى في التلفون شفتوني رحت لاخر شفتوني في كانال بلوس شفتوني قطعت مسؤولين كبير. انا كنت خايف على لاستابيليتي تاع البلاد ما قطعتش قعدت بروفيسيونيل دون لي انترفونسيون في تي في 5 موند في فرانس 24. je suis toujours resté professionnel en analysant la situation de manière professionnelle. حبيت نقعد صحفي مهني professionnel jusqu'au bout. Et les dossiers en ma possession, j'ai pas voulu les révéler jusqu'au temps opportun pour ne pas troubler mes compatriotes et pour ne pas mettre l'intégrité morale et territoriale de mon état en danger. بصح دوكا دنيتو لي لولادي عندي طفله فيها معاها 8 سنين وطفل كانوا فيها 6 سنين. خاوتي هاملك طوموبيل كتديهم للمسيد كل يوم. هاملك طوموبيل كتديهم للمسيد كل يوم. ولا يقولوا بلي سيت اون كوميدي يا رخاص. ما كاينش واحد يحرك طوموبيل تاع ولادو باش يدير لا كوميدي يا رخاص. هذه سي با اون كوميدي. شو ديزولي بور ماتر امبورتي. جي اسي دتر تري كالم. كي ضحكتوا العايله والله العظيم وباو كتقتلوني غير الدواسه هادو جو في لي بوبلي ونعريكم نخرج لكم لي كونت بونكار يا عمر بن عمر يا علي حداد يا العلمي يا كونيناف. على بالي ميم كونيناف يا كونيناف عندي ميم دو دوسي تاع كونيناف من لا بونك دالجيري كيفاش كانوا يدوا لي كونطرا مع لارمي باش يبنوا سبيطارات اكسيتيرا وكانت لارمي تمد لهم دراهم. على بالي بكلش اش في لي بوبلي افيك دوكيومون على لابوي. Algérie Part a toujours publié des informations fondées, pertinentes et avec documents à l'appui. كما خدتوش تدناو اليد تدناو المراه مسكينه مع زوج دراري. Vous êtes des lâches. Vous n'avez rien dans le ventre. انا جيت dans le ventre. انا جو فوز افرونت افيك دي نو. انا كنت نبلغ على الفساد. كنت في الجزائر كنت في بيرتيفي كنت في الجزائريه كنت في كابيسي كنت في الجيري فوكس كنت في الجزائر كنت في الجيري بارت كنت في الجزائر. اذا اللي راني منفي باسكو حبيتو تدخلوني الحبس ونقول لكم باش تسكتوني وانا ما نسكتش ونخرج لكم كاع لي دوسي. زوغ على بالي تاع الوالي زوغ كنت نبوبلي لكم الوليد والي زوغ مع من كان يخدم دون لي زونتربريز تاعو مع لي فريحي ومروان فريحي والجماعه الاخرين. نجبد لكم كاع لي ستاتيو نخرج لكم كاع لي ستاتيو لي ريجيستر كوميرس تاع كاع لي ريسبونسابل تاع كاع ولاد لي ريسبونسابل. السلطه الجزائريه تتحمل مسؤوليتها. انا نقول العداله الجزائريه اذا انتم لي جوج خرجتوا برا ودافعتوا معنا على الشعب ودافعتوا على التغيير وطالبتوا على الكرامه تاع الشعب وراكم تقولوا بلي حنا رانا مع الشعب. انا نطالب باللي فيو لي دوسي اللي عندي والمعلومات اللي عندي انه العداله دير لي حمايه لولادي ويماهم. ماناش حمايه لولادي ويماهم. هذوهم جزائريين كما كاع الجزائريين الاخرين. ماشي حق
غدو البارح لو كان ما درتش انا فيديو وما بديتش وريت لكم لي زيماج وكان ماشي فيسبوك تقلب حتى واحد ما يحوس عليهم. كان كيتعيط للكوميساريات تاع واد الرمال كانوا يقولها سي با اون اورجونس. تما اون اورجونس حرقوا طوموبيل تاع مرا مسكينه باش تجيبوا لها سي با اون اورجونس. حبيتوا تقتلوهم يا القتالين خلتوا 200,000 جزائري وما تكلمش على التسعينات باش نبدل لكم الدوسي تاع التسعينات اذا حبيتوا. جي جامي فولو موناسي مون ايتا. جي توجور ريسبكتي لانتيغريتي دو مون ايتا. كانوا يعيطوا لي مسؤولين كبار في التليفون يقولوا لي عبدو ما تهضرش على الدوسي هذا باسكو يدير لنا خطر على الاستقرار السياسي. كنت نسمع لهم à un moment donné. دونك ما نزيد نسمع لحتى واحد. جو نيكوتري بيرسون. Donc ma femme est en danger. والله العظيم غير نعريكم بالواحد. Et je vous connais tous. عبدو الصماد كان داخل السيستم تخرج داخل السيستم. دخلت bien au sein du système. حشيتها لهم. Je sais qu'est-ce qui se passe à la résidence présidentielle d'Azerada. Je sais qu'est-ce qui s'est passé avec le départ. Je connais les réunions. Je sais les incidents de la Khoussana d'honneur. Je sais tout. Et je peux même ramener des photos et je vais le dire. Et moi quand je parle, je ne ferai pas des statuts généralisés sur Facebook. Moi je donne des noms, des comptes bancaires, des adresses. Je vais faire des enquêtes à la Mediapart. Et je vais les publier, y compris sur les médias internationaux. وتبيراتي aussi ما عندكم نديرو. حبيت ندير نداء اخير يا قايد صالح ياك انت وليتي هو لونفور دو ريجيم وانت راك جد. هكذا سي قايد راك جد. ولادي عندهم جد. ولادي ماشي ولادك ماشي خير من ولادي. Lina ou Skandar Benti, ils ont un grand-père. Comme toi, tu es un grand-père. Leur mère, elle a un grand-père. Comme toi, tu es un grand-père. Si tu es vraiment sincère, كون كنت تهضر في الديسكور تاعك باش تحمي الشعب وتحمي التغيير وراك ضد العصابه وما كاش واحد تكلم عن العصابه هذه كيما عبدو الصمار وغاجي ليباج ومروان بودياب واش معاك عندنا ليميسيون تاعنا في بير تي في قبل ما الناس تخرج في 22 فبراير وحنا نخرجوا في الدواسه على العصابه. اذا انت كنت صح صريح وهذو الذي يغيظوك تتدخل وتحمي لي العائله تاعي لان العائله تاعي عائله جزائريه. لا تخوف ساعه خالتي.